السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. واليوم غنقدم لكم واحد الوصفة لآلام الظهر الذي هو شائع في أنحاء العالم للنساء وللرجال، للسامنين وللرقيقين وللشباب كذلك. كنتمنى ان هاد الوصفة غتعجبكم وغتجربوها، غتلقاو فيها راحتكم. الا وهي ان غنوجد لكم الطريقه والاسباب ديال هذا المرض. الاسباب ديال الام الظهر هو كثره الجلوس والسمنه، وكذلك ان الم الظهر ان العمل، ذاك العمل الشاق هو كذلك يسبب في الم الظهر. حمل الاثقال وكذلك الحمل بالنسبة للنساء، وكل هذه الطرق تسبب في مرض ألم الظهر، بأن كثرة الجلوس تسبب ألم الظهر، والسمنة كذلك تسبب الألم الظهر، وكذلك عدم المشي والخمول فهي تسبب ألم الظهر. واليوم غنقدم لكم الطريقة والعلاج. العلاج أولا أنه سهل، بأنه بالركوع والسجود عند الصلاة أنك تحس برجليك، تحس بألم الرجلين. فأولا بأن ألم يأتي من الركبة، كذلك هو يسبب ألم الظهر. واليوم غنقدم لكم أن الأسباب ذكرتها لكم، والجلوس كذلك، وغنقدم لكم أن السجود والركوع هما كذلك علاج لألم الظهر بدون صلاة، أنك تصلي صلاتك ولكن بهذه الرياضة وبهذه الطريقة للركوع والسجود أنك ستعالج نفسك. واليوم غنقدم لكم واحد الوصفة وهي مجربة وجد رائعة وموجودة عندكم في المطبخ، ألا وهي أن هناك إسكنجبير لا يكون مخلطا بالفول أو مخلطا بالحمص، أو أن يكون إسكنجبير حقيقي وطبيعي كما كتشوفوا. وكذلك الإبزار أو الفلفل الأسود، وكذلك جد رائع ومحبب وعلاج لألم الظهر. وكذلك زيت الزيتون، من لا يعرفه فهي كذلك للأمعاء الغليظة، أنك تشرب ملعقة مع الصباح وهي نافعة للأمعاء الغليظة أو المصران. سأقوم بخلط هذه المواد، وهي ملعقة زيت الزيتون، وتأخذ ملعقة من الإبزار، وملعقة من الإسكنجبير، بهذه الطريقة أننا سنقوم بتدليك المكان الذي فيه آلام. نقوم بغرق زيت الزيتون ونحتفظ بها داخل بعيدا عن الشمس أو بعيدا عن الحرارة. نحتفظ بزيت الزيتون من الحرارة. بعد خلط هذه المواد فإني رسمت ظهر شخص نقوم بتدليكه، فالألم يأتي في هذا المكان للظهر. أسفل الظهر يأتي ألم الظهر بالنسبة للنساء وللشباب ولأي إنسان أو لأي شخص، فالألم يأتي في هذه المنطقة. وكذلك في هذه المنطقة كذلك يأتي في هذه المنطقة للأرجل، حتى أنها تكون فارغة وخاوية، ينزل الإنسان ويسقط. كذلك يأتي الآلام
في ركبتي كذلك للثقل أو للسمنة التي توجد في جسمه. فإن وزن 50 100 أو 110 فكيف للأرجل أن تأخذ هذا الشخص كاملا. والألم كما قلت أنها تأتي في هذا المكان. نأخذ هذا الزيت وهذا الخليط كما ذكرت أنني أخذت هذا الخليط كما ترون وأفعله في الظهر هكذا، ثم أعمل مساج هكذا، أعمل بيدي كاملا، بأني كنصور بواحد اليد وشادة التليفون في واحد اليد وكنصور لكم في واحد اليد. كنقوم بهذا التدليك هكذا إلى الأعلى، ليس إلى الأسفل بل إلى الأعلى. هكذا نقوم بالتدليك هكذا وسيزول الألم. بعد ذلك نقوم بتدليك أو مساج هذا المكان. كما ترون أن الأبهام والأصبع الثاني في هذا المكان. نقوم بالتدليك هنا كما ترون في هذا المكان. نقوم بالعلاج الذاتي كما يقال، فهو علاج ذاتي، فهو صحيح ومجرب وعلاجي. فقد جربت بأنني كنت مريضة بألم الظهر بعد وخرجت من عملي بسببه، وعالجت عند الأطباء وتابعت الأدوية وكثرة الأقراص وكثرة الإبر. من بعد بأنه تلقيت مع امرأة في الحمام بمراكش ونصحتني بهذه الطريقة وهذه الوصفة ووجدت راحتي. وكذلك وقد عالجت كثير من النساء ووجدوا راحتهم. وكلما جربت هذه الطريقة فإنك ستكون بخير ودارك سيشفى إن شاء الله. أنك تأخذ هذه المادة التي صنعناها، إبصار والإسكنجبير والزيت، فتقوم بتدليك هذا المكان هكذا. فإنك تقوم بالتدليك في هذا المكان. إن لم يكن عندك لا إبزار ولا إسكنجبير ولا زيت فإنك تستعمل كريم كما أي نوع من الكريمات، فإن تستعملها لتدليك هذا المكان. وتقوم بتدليك هكذا إلى الأعلى. كما ترون سأقوم بتدليك إلى الأعلى هكذا. ستجدون راحتكم. جربوها وسترون وردوا علي الجواب هكذا. فإنك تحس بالألم وتجد هذا المكان منفوخ وفيه طوبة من اللحم، وهو الذي سبب لك آلام في ظهرك. فإن تعودت على هذه الطريقة كما أننا كنا نعمل هذه الطريقة لألم الظهر كذلك أو الكتف، هذه لآلام الكتف وهذا لآلام الظهر، ونقوم بهذه الطريقة بعد الدقائق وستشفى إن شاء الله وتكون بخير. كنتمنى أنكم فهمتوا واستفدتوا من هذه النصائح اللي أوريتها لكم وهذه الطريقة ديال هذه الوصفة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.